هاي من تونس الخضراء، بلدي التاني. بحب هيك حيي كل اللي تذكرني وتحداني انه هيك يشارك بحملة ال ice bucket challenge، ice bucket challenge. ايه بقى مبسوطة انه هيك يفكروا فيني انه انا star وهيك اشياء. بتعرفوا انه مش من مكان بيشارك بهيك شيء او بيطلبوا منه يعمل هيك شيء. بقى حلو، حلو كتير. انا حبيت، حبيت لانه هيك الواحد بحس حاله انه عم بيوعي العالم على شيء كتير مهم عم بيصير بالعالم. انه احنا بتعرف انه بالعالم العربي ما عندنا شيء نوعي حالنا عليه، او اصلا احنا واعيين خلقه. بقى حلو نشارك هيك منظمات ومؤسسات على هيك مبادرات، او بالاحرى مباردات، لانه المي بيضة وسقعة حتكون. هيك خطرت على بالي، يعني هيك نهفة انه مبادرة، مباردة. مهضومة انا. بقى قلت ايه فروحة حبيبتي انت تحدي حالك، ما عليه، ما عليه، ولانه انت ما بتحبي انه هيك يندل عليكي شي بارد او انه مي او هيك بتحسي حالك انه جرسة جوا، بس ما عليه. بقى thanks، انه مش thanks تا thanks، بس thanks انه فكرتوا فيني وخلص تشجعت وبدي اتحدى بدوري انه بال 24 ساعة كل المساطيل اللي بعرفهم واللي بعرفهم يعملوها ويتحدوا حالهم، لانه هالشي كتير حلو. بقى خليني اخذ هالسطل. الله، courage فروحة، courage حبيبتي. هيدا السطل، هاي التلجة. 3 2 1. تليت مي، تليت حالي صح؟ مثل ما بنقول بتونس، كل قدير وقدره وكل مسطول وسطله. ينعاد عليكم ال ice bucket challenge.